بالأساس مخلص هندسة ديكور 2 ببيروت، وبعدين 4 سنين بجامعة ييريفان بأرمينيا علوم سياسية. بس للأسف آخر سنة صار معي مثل ما بقولوا إنه سكري شرس، وبظرف أسبوع تقريبا ضيعت عيوني. وأسوأ شيء كان لي هديك الوقت إني أكون عالي على حدا. الفكرة اللي بدأت معي هي أنه في كلمتين أنا كنت من صغري مهتم فيهم، شيء اسمه استمرارية وشيء اسمه حياة. وأول ما بلشت بهالتفكير بهالكلمتين هي خطرت ببالي أنه أخلق مكان يجوا عليه عالم مهتمين مثلي، إن كان بالفن، إن كان بالموسيقى، إن كان بالأدب، إن كان بالقراءة. كانت أمنيته هي مساعدة المجتمع فكريا وثقافيا. ولما اقترح علي المشروع أنا تخوفت وقلت له يا بابا ممكن تكون هاي مغامرة. قال لي بابا أنا هاي أمنيتي. حسابيا أنا حطيتها إذا اعتبرنا حلب 3 ملايين، خلي يكونوا 1% فقط مهتمين بهالجو. هال1% بشكله تقريبا 30,000، ومكان مثل هذا ل30,000 أكيد إذا بحبوه رح يجوا. والديكور كانت كلها فكرته، هو بيقول لي وأنا برسم له وبنتناقش. بالسقف الخشبي استوحاه من بيت جده من جزيرة من المالكي. الكتب الموجودة هي كتبي الخاصة، أنا مكتبتي الخاصة، بالإضافة للرواد كل ما لهم كانوا يزيدوا عليها. مثلا الأغراض اللي بتشوفون جوات الطاولة هي الكوليكشن الخاص فيني اللي أنا كنت أجمعه. كان لي هواية أجمع أقلام وأجمع ألعاب صغيرة. شغلة الديكور كتير بتساعد، نوعية الديكور كتير حلوة، بتشجع الواحد يعمل أي شيء، يعني ممكن يدرس أو يقرأ أو ممكن مجرد قعدة عادية. صعوبات فعلية كان مثلا بمسألة الترخيص، بمسألة أنه أنا رايد أفتح هيك شيء، لأنه هي إذا قلت لهم مكتبة عم بيقولوا لي وين شو عم بتبيع بهالمكتبة، إذا قلت لهم كافيه قولوا لي شو هالكافيه الغريبة العجيبة. صعوبة تانية شرحي للعالم أنه وقت أنت رح تقعد بس رح تدفع قيمة الشاي أو القهوة وهالكتاب مجانا، قوم خده. سمعت أنه بحلب انفتح محل بيجتمع فيه المثقفين والأدباء والفنانين، ولما جيت تعرفت على صاحب المحل، شفت صاحب الكافيه هو المثال والقدوة الحقيقية لهالكافيه. كثير أوقات بنبسط وقت شخص مثلا بجي هو وطلع بقول لي الله يعطيك العافية أنا بلشت أقرأ كتاب هون بهالمكتبة، ما كان عندي مكان أو رؤية أني أقرأ كتاب. وللأسف اليوم في عنا نسبة كبيرة، أنا ما بقول الكل، نسبة كبيرة في نوع من التفاهة فيهم. وبعتقد أنه السبيل الوحيد أنك ترجع تدفش هالشباب لجو الثقافة هي الكتاب. ما معنى أن يتحول المقهى إلى مكان كنا نسرسر أو ما زلنا نسرسر فيه ونغتاب الناس ونلعب الورق أو الطاولة؟ ما معنى أن يتحول بقدرة قادر إلى مكان ممكن القراءة فيه أو مشاهدة لوحة فنية أو الاستماع إلى أمسية شعرية؟ طبعا بعد النجاح خطر بالي انه اقدر افتح قسم تاني، هو قسم للاطفال. يعني للاسف نحن هون اطفالنا ما عندهم هيك كافيه خاصة فيهم. المشروع حلم وانا بصدق انه الاحلام تتحقق، ما انه والله بس حلم، انا احلامي بشوفها وانا عيوني مفتوحة. أنا كتير مرتاح نفسيا إنه حسن يحقق جزء من أحلامه. شوف أول فترة بقولوا لا تكرهوا شيئا لعله خير لكم، وأنا فعلا اليوم بعتبر العمل اللي صابني خير لي. أنا هلا نظرتي كلها لجوا، وجوا الإنسان عميق كتير كتير كتير. أي واحد بقول لك أنا فهمان نفسي
لازم مراجعة طويلة عريضة لتعرف إنه فعلا فهمان حاله ولا لا.